اهلا وسهلا، معكم حمزة de la chaîne، la page Facebook Beauty Star. Donc جيتكم ب une nouvelle vidéo اللي غتكون مختلفة شوية وغنخرجوا من نطاق ال beauty. غنجاوبكم على des questions، ماشي كاع les questions اللي وصلوني في سناب شات ديالي. انا قلت لكم في سناب شات البارح باش تصيفطوا ليا les questions اللي بغيتي نجاوبكم عليهم. Du coup اختاريت des questions وخليت des questions، حيت des questions personnelles جاوبتكم عليهم تما في سناب شات، ما نقدرش نجاوب عليهم هنايا وصافي. Donc هاد la vidéo هادي غنجاوب عليها على كاع les questions اللي في بالكم. ولا كنتو اول مرة كتشوفوا القناة ديالي، ما تنساوش تشتركوا في القناه، ديروا like وتكومونتيو la vidéo. Et bien sûr، واهم حاجه، الا كنتو بغيتو سناب شات ديالي ولا page فيسبوك والانستغرام، غنخليهم لكم en barre d'infos. Donc نبداو la vidéo ديالنا. اول question من عند محمود، قال لك واش t'es en couple ولا لا؟ ميرسي حمزة على les snaps ديالك، كنستافدوا منك بزاف، شكرا على كل شيء. لا شكرا على واجب محمود، على الراس والعين، وشكرا لك على التتبع ديالك. Donc je suis en couple ولا لا؟ تقريبا. La question suivante من عند ياسير. ياسير، شكرا بزاف على التتبع ديالك و merci beaucoup على تفاعلك في سناب شات. قال لك حمزه، شنو احسن طريقه للتخلص من الحبوب؟ Personnellement، احسن طريقه للتخلص من الحبوب، الا كان حب الشباب، خصك تمشي عند dermato ضروري باش تكمل، باش تبدا ال cure acné ديالك ويعطيك les soins وشحال من حاجة ودير ال peeling الا كنتي كتحتاجو وبزاف ديال الحوايج. الا كان غير حبوب عادي، كنصحك اهم حاجة تغسل وجهك ب un gel nettoyant اللي كيجي مع la peau acnéique ولا la peau grasse اللي عندك انت ولا la peau sensible، ولا على حسب la peau اللي عندك نتايا. Ensuite، اهم حاجة l'hydratation، تختار la crème اللي غتجي مع la peau ديالك واللي ما غتنوضلكش الحبوب. Genre كاين الناس اللي كيطلعوا لهم des boutons à cause les crèmes les riches ب les huiles وب les beurres، genre beurre de karité وديك. Du coup ماشي ضروري تمشي ديما لديك les crèmes اللي كيهيدراتيو بزاف. واهم حاجة اهم حاجة اهم حاجة اللي كنصحكم بها هما les masques، حيت les masques اللي كينقصوا من الحبوب، خصوصا les masques ديال l'argile ولا ديال الطين. La question suivante من عند زيزي WD، je pense هكا تتقرا. قالت لك واش عندك رغبة ترجع make-up artist من هنا لقدام ولا ناوي تكمل في مجال قرايتك؟ بصراحة ناوي نكمل في مجال قرايتي وناخذ ديبلوم ديالي ونخدم في مجال قرايتي، ولكن make-up artist راه ما غاديش ننساها. هي دابا حابسها، مرتاح شخصيا بانني حابسها وديك الشيء، ولكن ما غاديش ننساها. وان شاء الله، ان شاء الله الا كتاب، علاش لا ما يكونش عندي un centre beauté ديالي ويكون فيهم بزاف ديال les make-up artistes ونكون انا منهم اللي نخدم مرة مره، وفوق ما قالها ليا طنطون ديال راسي. La question suivante هي من عند امولا تي، قالت لك علاش كتبين غير نص في وجهك في سناب؟ OK، donc انا ما كنبينش غير نص في وجهي في سناب، كنبين وجهي كل مرة وعادي عندي وما عندي حتى مشكل حتى نبين راسي في يوتيوب، حيت déjà بنت في des vidéos plutôt عند des youtubeurs واحد اخرين بان وجهي وعادي، ما عندي حتى شي مشكل في هذه القضية هذه. وان شاء الله غنبين وجهي في يوتيوب نهار غنوصلوا 10000 abonnés، وما عندي كما قلت وكنعاود نكررها، ما عندي حتى مشكل. سناب شات هي البوزات وداك الشيء، و des fois كنبين وجهي و des fois ما كنبينش وجهي، عادي. علاش غادي نخبي وجهي؟ شنو فيه؟ La question suivante من عند لوسكا انسبو اللي كنشكرها بزاف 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 بزاف، vraiment ديك السيدة كتنفعني بزاف د الحوايج. C'est une youtubeuse اللي ما كنتوش كتعرفوها، غنخلي لكم en barre d'infos la chaîne يوتيوب ديالها. La chaîne ديالها غزاله بزاف، وهي واحد السيدة اللي tranquille و calme، vraiment كتعطي des informations على حقهم وطريقهم، ما شاء الله عليها. Vraiment شجعوها، دخلوا la chaîne ديالها شوفوها. Donc قالت لي moi j'ai une question: d'où commencé ta passion pour le maquillage et la beauté؟ La passion ديال beauté بدات من نهار تولدت. خصني من صغري شامبوان ديالي خاص، خصني gel douche ديالي بوحدي، ما ندوش بصافون، خصني بارفان نبدلو كل ساعه. خصني بزاف الحوايج. هكا بدات ال beauté ديالي حتى وصلت ل 15 عام، عاد صافي داك اللعبة ديال خصني روتين ديالي ديال الصباح، ديال الليل، روتين ديال الدوش، روتين ديال هادي من 15 عام. Pour le maquillage هو من الصغر كان كيعجبني، وكانت امنيتي نكون make-up artist، وحققتها في واحد الظرف ديال 3 سنين خدمت في make-up artist، وكنت make-up artist وباقي، ولكن ما كنخدمش دابا. صافي تفرغت لقرايتي اللي اهم حاجه، حيت هذا le domaine كثر فيه بنادم بزاف، فيه ثغرات، فيه شحال من حاجة اللي ما بغيتش نهضر عليهم، ما بغيتش نتفكرهم وصافي. Du coup صافي ان شاء الله غنرجع make-up artist كما قلت. و la passion الحقيقية اللي عندي في la beauté، ما عنديش في الماكياج كثر. Donc la question suivante من عند كارو لي فا 4، قالت لك شنو كتقرا واش من عندك في القرايه؟ شنو كنقرا؟ ما فهمتش la question الاخر ديال la question. شنو كنقرا؟ كنقرا droit arabe، droit privé. La question suivante من عند ايمان. ايمان c'est une abonnée اللي من القنيطره، اللي عزيزه عليا بزاف وكتبعني من شحال هادي وكتقتلني بالضحك، شكرا ليها. Donc قالت لي انا ما بغيت نسول والو، tellement حنا بسناب شات سناب family قرابين ليك ولينا عارفين كلشي، mais بغيت نقول ليك que كنحماق عليك وعزيز عليا بزاف. Merci beaucoup ايمان، تا انا كنحماق عليك وعزيز عليا بزاف وكتقتليني بالضحك، و vraiment هذا شرف ليا. Les abonnés ديالي عارفيني déjà في سناب شات، عارفين حماقي، عارفين هبالي، عارفين نهاري كي كيدوز وصافي. La question suivante من عند فاتي الصافي، قالت لك السلام، s'il vous plaît عطيني شي produit le corps ولا شي recette naturelle، le corps ديالي فيه طبايع الحبوب ديال شنيوله. احسن recette naturelle هو ال gommage ديال القهوة اللي عندي في la chaîne، déjà درتو ليكم، رائع les taches ديال الشنيوله و les taches ديال les boutons en général. واهم حاجة hydrater le corps ديالك كل ليله، اما بزيت البرتقال ولا زيت ارغان ولا زيت اللوز ولا زيت الكوكو، كل ليلة كل ليلة داوميها مع le gommage كل دوش، ان شاء الله غتلاحظي فرق كبير. La question suivante من عند غيتا الخواري، je pense كتقراها هكا، pardon ما عرفتش نقراها. Du coup غيتا c'est une abonnée اللي عزيزه عليا حتى هي، je pense هادي غيتا اللي في la France الى عقلت. Du coup غيتا قالت لي لا قالوا لك اختار ما بين القراية ويوتيوب شنو غتختار؟ حاجة عاديه، نختار قرايتي. يوتيوب كتبقى passion، كتبقى عاديه، loisir، ما خديتهاش كخدمة ولا شي حاجه. صراحة تقال يوتيوب شي حاجة زوينة ورائعة بزاف بزاف بزاف، mais كتبقى القراية اهم حاجة والمستقبل اهم حاجه، حيت اصلا المستقبل ديال اليوتيوب في المغرب، كنركز عليها في المغرب، ما غيوكلك حتى 2 دريال ولا ما غيوكلك حتى طرف الخبز. La question suivante من عند فاطمة زهرة، هي une abonnée عزيزه عليا ما شاء الله. صيفطوا ليا ولا اختاريت plutôt غير les questions ديال les abonnés الظريفين والعزازين عليا. شنو لا فين كتشوف راسك من هنا 5 سنين؟ من هنا 5 سنين بكل صراحة ومصداقيه وشفافيه وكذا، من هنا 5 سنين كنشوف راسي خديت الدبلوم اللي بغيت، خدمت في داكشي اللي بغيت في المجال ديال قرايتي، يوتيوب وصلت ليه ووصلت رسالتي، اهم حاجة في يوتيوب اللي باغي نوصلها واللي دخلت على ودها في يوتيوب، نكون دخلت لكل بيت مغربي. هي الحمد لله بديت كنحس بهاد القضية هادي، كنلاحظ une famille كاملة كتبعني، كنلقى le père والسيدة مراتو وبنتو vraiment متبعيني وكيشجعوني، خصوصا في سناب شات كنلاحظ هاد القضية هادي بزاف. Vraiment شرف ليا بزاف، وبغيت الصراحة نوصل لهاد الشيء، وان شاء الله ما يكونوش عراقيل. و bien sûr تكون اهم حاجة نكون déjà سافرت لبلدان واحد اخرين وشفت وتعرفت على ثقافات بزاف، حيت هذا هو الاهم عندي، كنبغي نتعرف على ثقافات بزاف ويكون عندي centre de beauté وصافي. ان شاء الله، ان شاء الله، وإلا بغى الله ان شاء الله. La question suivante من عند نعمه. نعمه كانت abonnée ولات amie، متبعاني من شحال هادي و fidèle ما شاء الله، les vidéos، les snaps ديالي، la page Facebook، كلشي اللي كنشكرها بزاف. وتا هي كدير des snaps غزالين ومفيدين، و Snapchat ديالها هو هذا، ضيفوها وغادي تحكموا براسكم. رائعة هذيك السيدة وكنشجعها بزاف، وعندها افاق كبيرة في ال domaine، غير هي اللي ما دايراش راسها فيه. Du coup قالت لك شنو كيعني لك انك الولد الوحيد اللي كدير ال beauty في يوتيوب كما ينبغي؟ الا كان لازم تختار واحد من les réseaux sociaux ديالك يبقى عندك، شنو تختار؟ Je suis fière de toi et je t'aime. Merci beaucoup نعمه، moi aussi je t'aime. Du coup شنو كيعني لك انك الولد الوحيد اللي كدير ال beauty في يوتيوب كما ينبغي؟ بكل صراحة ماشي انا الاول وماشي انا الاخر في ال beauty، mais انا الاول في الطريقة ديالي. كيفاش غنشرح لكم علاش في الطريقة ديالي؟ حيت اول حاجة انا الوحيد اللي je pense اللي كنتيستي les produits وكنهضر عليهم في la chaîne ديالي. انا الوحيد اللي، كيفاش نشرح لك، اللي دخلت ل des marques اللي ما دخلوش ليهم الدراري في المغرب، genre Laboratoire Gilbert، Rogé Cavaillès، انا الوحيد الدري اللي كاين اللي خدمت معاهم déjà، Fleur de Barbarie، Sublime، ولا plutôt L'Oréal. لا، L'Oréal كان déjà معاهم ريشار وبزاف ديال ال youtubeurs. Du coup انا الوحيد اللي دخلت في les marques وفي les événements، وانا اللي مواصل في يوتيوب، حيت بزاف الدراري ما مواصلينش في يوتيوب، و vraiment كنحترمهم وخدمتهم رائعه، وكنتمنى ان شاء الله يدخلوا دراري بزاف.